هاد la vidéo spécialement للخونه اللي مسمين رواحهم معارضين. غادي غير نسقسي لكم، poser لكم question. نتمنى واحد فيكم برك، نتوما ما على راكم بزاف، واحد فيكم برك لا بغى في les commentaires، خاطر على بالي بلي كاين بزاف حركة شكامه يشكموا للمعارضين اللي لاعبينها معارضين. كيفاش تحس روحك كي تشوف روحك تعاير في بلادك وتعاير في ولاد بلادك وتعاير في الشعب اللي ما عنده حتى دخل في العيشة اللي كنت عايشها في هذه البلاد ومن بعد رحت لفرنسا؟ كيفاش تحس روحك وانت جدك في القبر المسكين ميت مضحي بروحه من اجل هذه البلاد، ماد روحه لهذه البلاد، ماشي هي اللي عطاتها، هو اللي عطاها، وانت تعاير فيها؟ ما البلاد ما على باليش ما عطاتكش l'auto ولا مش عارف، خرجت منها رحت لفرنسا، البلاد المستعمر اللي رد لك بلادك في هذه الحالة، وقاعد تعاير فيها. بلادنا كون ماشي المستعمر اللي راك فيه انت، المستعمر اللي راك عنده، est-ce que كون رانا في هذه الحالة؟ ها في عاودنا نقعدوا في بلادنا ونوقفوها بالقرارات ونمدوا حلول ومانيش عارف. المعارضة الحقيقية نروحوا نخرجوا لفرنسا ونعارضوا ونعايروا الشعب ونعايروا الدولة ونعايروا البلاد ونعايروا مانيش عارف. علاش كي تشوفوا فيديو ولا الرئيس خرج يهضر وقال بلي البلاد راهي مستهدفه تبقى تضحك؟ ها كيفاش بغيت البلاد ما تكونش مستهدفه واول واحد راه مستهدفها هو ولدها؟ Imaginez، ابن الجزائر اول خائن لها. كيفاش بغيت البلدان الاخرى ما تستهدفش الجزائر؟ قارة، بلاد بحجم قاره، اكبر بلد افريقي، بلد الثروات، البترول والغاز والصحراء، قد ما على بالي الشاه، الصحراء تجمع كاع l'Afrique. انا واحد من الناس بلادي ما عطاتنيش، وماشي هي اللي تعطيني، وماشي تبون اللي يعطيني. الحمد لله يا ربي، jamais هضرت الهضرة وما كنتش باين نهضرها. الحمد لله يا ربي، في عمري 21 سنة عندي زوج تاع les diplômes، ما نخدمش بواحد نخدم بالاخر. و jamais قلت تبون اعطيني، و jamais قارع تبون يشري لي l'auto ولا ينقص لي من الاسعار تاع l'auto. فيات دخلها لكم ب 260 مليون، في فرنسا راهي دير 300 مليون، في الامارات راهي دير 560 مليون. واش دخل الجزائر هنا؟ مانيش عارف. فيات سميتوها في كورونا. المعارضين، اذا كان نتوما تسموا رواحكم معارضين وتشوفوا رواحكم معارضين، انا نقول لكم بلي المعارضين الحقيقيين وقت العصابة كانوا هنا في البلاد. 45 معارض، 45 مليون معارض خرج عام وهو دايرها سلمية حتى اللي قلع العصابة ça y est. بينما انت كنت في فرنسا خازن في داركم تاكل وتشرب. المعارضين الحقيقيين وقفوا على جال حقهم ça y est. هذوك هما اللي يسموا روحهم معارضين، وهذوك هما الرجال تاع الصح اللي وقفوا مع بلادهم في بلادهم. مع كل احتراماتي للحراقه اللي راحوا ينافيقوا زمانهم وراحوا يعيشوا ويشوفوا حياتهم، بصح شاولا تلقاه يقول تحية الجزائر. اي حراق يقول تحية الجزائر نتحيي لك خويا العزيز وبصحتك وعيش والله يزيدك والله يعطيك. بصح شاولا الخونة اللي مسمي روحهم معارضين يروح يبدا يسب في بلاده، اقسم لكم بالله العلي العظيم غير الجزائر متهزوها بشعره. السلام عليكم.